يعطيكم العافية شباب. بتحبوني لانكم بتحبوا البيتكوين، بس هل بتحبوني حقيقة؟ الله اعلم. على العموم اعمل خير، كب البحر، اعمل خير مع رب العالمين وكب البحر، هو اللي بيجازيك مش البشر. المهم شو رايكم بالبيتكوين؟ امبارح صعد في ظل اصعب ظروف، في ظل اتعس ظروف، حرب على البيتكوين وعلى العملات الرقمية من الدول، ومع هيك ارتفع ارتفاع صاروخي حوالي 12%. شو اللي صاير؟ بدكم تعرفوا جد شو اللي صاير؟ حابين؟ روحوا اسألوا طلال ابو غزاله، حبيبنا طلال ابو غزاله، روحوا اسألوه، هو بيعرف كل شيء. روحوا اسألوه. لا يا اخوان، شوفوا شوفوا شوفوا، المشكلة الحكي هذا كبير، والحكي الكبير يطير لك القناة، تلغي القناة بعدين. خلينا ماشيين جنب الحيط نقول يلا الستر. المهم انتوا شو بدكم بالقصص هاي كلها؟ بدكم وين البيتكوين رايح، صح؟ والله اعلم. هلا من هلا يعني رايحين جهة 19000. ليش؟ في already في huge bad news. طيب رح تقول لي فادي طيب كيف طلع امبارح؟ بل ال bad news هاي موجودة، في crackdowns على ال cryptocurrency من الدول، و يعني nothing changed. إيه بدكم مليون سنة ضوئية عشان تتعلموا. المشكلة بقدرش احكي، بحكي القناة بتنحذف، تحاصر، تحارب، يلتعن حرمها، بقدرش احكي. خلص خلوها هيك، خلوها هيك ماشية والرب راعيها. خلص بحكي لكم سووا هيك، سووا هيك، سووا هيك، لا تقعدوا تسألوا ليش، من شان الله لا تسألوا ليش. المهم ان شاء الله رايحين على 19000، اعطوه اسبوعين ثلاثة هيك رايحين جهة 19000. هلا 24600، احنا رحنا شورت هون على 24600، كنا قبل شارين ما بين 23 وال 21 ونص، طلعنا منه كله على 23 و800، وبلشنا shorting على 24 و650. Okay، يعطيك الف عافية.